محبر أكسيون كونستراكشن نقدن إندسترين هورن أفريكا مكوعن بعلدة تبصحكم أبصحنا يبل عبكتما مقالة نابرا بزمتشو عين بوتا مابكباب الدعرم نابايتي منور نقدن زوعل بعل 15 دبر هنس أنا مسرح إنه هنس أتجميرهم بعسرت حمشت مئتاوي قدمه كفل تراي حز عدقوم اماراتي حيل الكتريك جنراتورز تقطملهم اتاماماني مايكرس مدريم باركينج مخاين حملوي بوتاتات زمالهم زمناوي نابراز نبرلهم ابايتي هورن افريكا وننهم مس بانكو وغاغن وعل بمأسار 400 عاقيركم 600 بلقح ترخبوا لسرعتون امچاچونا لنا بفلاين دياسبورا ابكنداخم زمناوي ابايت منمر نقدن بصفات سريحنا ጣጦም ዝወዱ ገዛውቲ ክነረክበኩም ኢና በመኽንያት በዓልደት 10 ምንካይ ስለዝገበርና ነዚ ዕድል ተጠቀምሎም ማህበር አክሲዮን ኮንስትራክሽን ንግድን ኢንዳስትሪን ሆርን አፍሪካ يمسكن أتخلتي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلتي زحرنا يوم زينات بيزنس حيزا قريبا لغون مكتالكم عديمة نزينات بيزنس سبونسر زقبر لنا محبر أكسيون كونستراكشن نيجدن اندسترن هورن أفريكا عزينا أنا نمسكن GIZ إثيوبيا مس بيرو اندستر تجراين كالوت مدارك تاكالاتن بمخان زحلفوش دش توارح عام معبي سلطنا كبوم زصنحو 125 مفريت تكالات أمريغو جنة كحسين سنسرعة من رأى تخطاتي لاتولا مليون لقست بحال أبي كتما مقالة ونانيت ألفا برودكتيا أبي خلتش حنشون منتن آمة مرات كوبلستون سريحة بزرخبتو 3 شحبر كوكيسن بسكوتن مفرايز جمرتو سرح أبز حز أوان ونانيت 23 مليون بر بمخان نلعلي 3 مناسي عدل سرح كم زفت أرات تزارب أنا تتقوبو مجمري أبي محبرة سبزنبرة شكر كوكيس تعشقوا ناي مقرب أين بري أنا صنعت جيرة تعشقوا ننوح جيزة زنحو كي تبالا شو ننوح جيزة زتقاملهم نسب سباتات كم شهبونا عينتات نبرز دي بعشق زمرات مهرتات كابدا جنبر كابانا ينبرن إن إذا سرح الزندحر ألفا برودكت اندحر في حيو كسرحية بالزبل أنتم جريا بتكال إنستيت لمعات إنتربرايز إثيوبيا نشدش تعوارح سلت أنا بيزنس موديلن بيزنس تلمن كتوسد مثل حاز جلسات مليون ببهلاو من جديز خدت توزن برد كيدي مفراينت نكزم من كم زحجزا تجلت إن إحنا حج زلة تسفنا إيديا سلت أنا توهبنا لنا جن قتالي زلة تسفنا اتزلوا كفتات ماليو عابية درجتنا نحيل لي 7 فتيرنا سرح بدل من هنفتر إيوه علامنا أب مفرايك قلب درهن انساتن استوافره من اسي ابراهام حلف بوغنو زرخبو عدل سلطنا بمسغان قرب مسرح بوتان لقحن كمتاچو كم زغبا يحبر سلا مانجمنت كاستمر مانجمنت امهرو نابراغا خاتيخا كاستمر خامي هاندل خم تغورو لينا اوفر اول بتعم كابل فوتو خو نغير تايو تلتمار خايو قطتا ورقت بيرو حيزخا قطاتي خنا سرح خا تتغورو لي مفريت تكالات بسنكي كوينات عنينين زبلو مكتل حلافي بيرو اندستر تግራይ ايته محاري قبر مكيل أزي سلطنا وننتي نايسن لبونا حويت رخيبهم زي تحسي قطبو من نقاقحن زحاشا لوت إن كل عقلون زي حق زيلهم تزقروا بروجكت بروبوزالن بطعمي قصالاي ان تግራይ نقدمي توسدي زي اب تግራይ زلو مانيفاكتشرينج اندستري كم زيوم زولو عود رئي مدرخات نادالخا كافت اتيو زنبرناي سنا امرو زي محواي ناو حاويو ناب چبو تغبار كسغاغرو لزغل مچو كونتا زفطري مكتل اكاير سراح انستيت لمعات انتربرايز اثيوبيا ايته بورشالا ات سلطنا اب مسففح مفريتي تكالاتن مفتار عد سراحن لعلوطي بمهلاو حاجزنا تطناخيرو كقصل يغبايلوم نقداچون ياسفافو زم حزز مرقو زلو كاو 5 كاو 6 اوارح طراح ابستو هاو سلطنا سرحت نقدوم الناس فحفحو نخالوت عدل سرحون نافطرو نخالقتون مرأيان نخون زلو مفريت تكالات يوم كوابينا ملوات اندحر دقادلينا كمزي امزوال نقادو بزتخقالنا من قدي محقاز انت نخقلي مكتل بروغرام GIZ إثيوبيا ميس سارا كوتش تكالن مس انستيت لمعات انتربرايز إثيوبيان كالوت مدركت أكالاتن بمتحبار نلعلي خلتا 209 وننتي مفريت تكالات سلطنا كم زهابة بمقلات بغاز آلنت كم سرحلو الرقاقيتن Plan
companies. تلمنا 300 مفريت تكالات ممرقيوم عب السمون عب تقراي 292 وننت مفريت تكالات نمرقا كم زبقعو يأمن لومي تمرقو زلخم 125 مفريت تكالات دما عب السمون ناي مودعتا تمرقتيهم ازي اتزنا اساس رحيوم እዚ ድማ ናይ ፕሮግራምና ውጽኢታውነትን ናይ ትስልጠና ዕውትነትን እዩ እዚ ድማ ጥቡቕ ማዕባለ ዘመላኽት ብምዃኑ ኣጠናኺርና ክንቐጽለሉ ኣብ ከተማ ሽረ እንዳስላሴ ኣብ ዝተሳለጠ ዋዕላ ኢንቨስትመንት ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውደ ስራሕቲ ተዋፊሮም ዝርከቡ ሰብ ሃፍቲ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ምጉዳል ጸጥታ ሕጽረት ነዳዲ ጽበት መስርሕ ቦታ ጸገም ኣቅርቦት ልቃሕን ካልኦት ጸገማትን ክፍትሐሎም ሓቲቶም ምክትል አማሕዳሪት ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ወይዘሮ ተመርጻ ግደይ መብዛሕትኦም ጸገማት ብጆኖሳይዳዊ ኩናት ዝተፈጠሩ ከም ዝኾኑ ብምግላጽ ዝተነጸሩን ንቅድሚት ዘየሰጉምን ሰብ ሃፍቲ ዘለዎም ጸገማት ብምንጻር ከም ዞባ መፍትሕታት ክንናድኢና ኢለን ምክትል ኮሚሽነር ኮሚሽን ኢንቨስትመንት ትግራይ ኣይተ ካሳሁን ገብረ እግዚአብሔር ግብግዶም ሰብ ሃፍቲ ዝተዓደልዎ መሬት ተጠቂሞም ንወገናት ስራሕ ዕድል ክፈጥሩ ይግባ ኢሎም በአንጻሩ ድማ መሬት ንነዊሕ እዋን ዝሓጽሩን ንዘይተዓለመሉ ዕላማ ኣብ ልዕሊ ዘውዕሉ አካላት ሕጋዊ ስጉምቲ ክውሰድ ኢሎም ኣይተ ካሳሁን ገብረ እግዚአብሔር ሓላፊ ቢሮ ምሕደራ መሬት ትግራይ ዶክተር ፍሳህ ሃፍተጽዮን ምስ መሬት ተኣሳሲሮም በቶም ሰብ ሃፍቲ ንዝተልዓሉ ሕቶታት ትካሎም ነቶም ጸገማትና ተኸታተለን ምፍታሕ ጻዕሪ ይገብር ከም ዘሎ ገሊጾም ከም ጸብጻብ መሳርሕትና መለስ ኣባዲ زخبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرفوت زر صدقان خدكتاتو لك انقدكم سلام